قدام باليطه، خمس باليطات تاع سانجلانج، خمسه. فاتحه، ديرهم على السانجلانج. رقد الباليطات. يا رب هنا. بسم الله ما شاء الله. يا والله قرعجنا عليكم كنت وليدي. كاش congé بربي شاء الله. اسمع مادام عرسي محمد قرب كاين لا congé لا والو. اسمع بلال، قولوا عطينا l'échantillon اللي داخل تاع البلاره هذيك تاعنا قديمه اي en face. هذا ما جبدوهاش من هذه. الاخرى اللي فيها ال doré هي اللي القديمه تاعنا تاع ال inox، هي القديمه تاعنا. قدام نبيعوا فيها قداه 345. قول لهم اليوم يرحيا. كملت صاي. زيد الفنجان تاع حمودي. حمودي دير ال vide بيناتهم شويه برك، بين هذيك والاخرى. هذيك 105 185. حليب وقهوه مع بعضها. هات تشوف الشيخ. بسم الله. بسم الله يا ربي. هاتها من شوف. صباح صباح والنوافذ تاعو اللي صلى على سيدنا محمد يربح. الشري رابح والبيع رابح. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خاوتنا كثروا لنا ال partage. هذه هاي تاعنا قديمة، هذه تاعنا القديمة، هاو قدا كنا نبيعوا فيها 4 pièces. هذه تاعنا القديمة، بقات لنا حبة échantillon. هذه خليها لهنا. نحي لي تشوف تيكيرا، نحي تيكيرا. voilà زاد حبة، زيد بدنا حبة تاعها. لا هذه تجي لهنا وتجي حبة صغيرة. روح هيا ريك. خوتنا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. بارطاجيونا ال live خوتنا. اليوم راهي فيها زردة كبيرة، اليوم راهي فيها خريدة زينة. اللي ما جاتش يعني اليوم، اللي ما جاتش بدات من l'affaire هذه غير تبكي ولا تخرج من ال page ولا دبر راسها واش دير الحل لروحها. اليوم راهي فيها خريدة زينة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اسقنا الغيث النافع ولا تجعلنا من القانطين يا ربي. لا ربي يرزقنا الغيث النافع خوتنا، ربي يرزقنا الغيث النافع. صابر هذه تجي منا تجي منظمه مكرمه. روح دير لهم les prix من فوق تشوف، روح دير les prix تشوف. هذه نحيها ال ticket هذا، نحيه هذا، نحيه ال ticket هذا، رجع لنا ticket orange. كثروا لنا ال partage خوتنا، دوك نعطيكم واش كاين واش ما كانش. بسم الله يا ربي، بسم الله. اليوم راهي فيها خلوطه تاع غرافه وفناجل خوتنا، ال quantité راهي كاينه، الناس اكل تدي بربي ان شاء الله، والناس اكل تستفاد، والناس اكل تدعي لنا دعوه الخير هكذا. voilà شوف هذا، هذه غرفيه شغل، هذه غرفيه صغيره فهمتي كما يقولوها، كاين اللي حاب يشرب quantité قليله. ها هذا ماشي فنجان خوتي، هذه راهي غرفيه. 250 نردك عليها 250 خاوتي. دوك ينظموا لنا الحاله برك، دوك نجيو نديرو لكم les prix دقيقه برك، دوك نجيو نديرو لكم les prix، نبداو لكم منا. روحوا تشوفوا لنا مادام والده. سامحيني امي العزيزه، هذا صاي خلصت حموديا. خاوتنا كي العاده والعوايد. بسم الله يا ربي. sèche-linge خاوتي اليوم راهو بقوه. ها اليوم خاوتنا راهو بقوه. les couleurs كي العاده خاوتي راهو في 5 تاع 4 couleurs. les couleurs راهو في 4 couleurs، في 4 الوان خاوتي. فيه الكحل، فيه الازرق، فيه الاخضر، فيه وش الاحمر، فيه ال rose، وفيه الاحمر هكذا. فيه 5. روح يدز بعيد شوف هز اياد هز ديرها مني هز. خاوتنا ال sèche-linge اليوم راهو بقوه، اللي ما لحقوش البارح خاوتنا اليوم راهو كاين، la quantité راهي كاينه، السعر تاعو 330، l'échantillon تاعو خاوتنا هاونا. كل باليطه couleur. روح ريقل بسم الله. ال quantité خاوتي اليوم راهي كاينه ال sèche-linge بسم الله ما شاء الله، الناس الكل تدي. هاو l'échantillon تاعو هاو كي داير خاوتنا الله يبارك. sèche-linge شوفوا الحجم تاعو قد ما قاعد. راني نقول لكم باطيمه، صدقوني خاوتنا غير اللي يسكنوا في الباطيمات، الباطيمات كل يوم يشروا لنا. ها والله يبارك. هز قسني هز خاوتنا sèche-linge الله يبارك روعه بسم الله ما شاء الله. شوفوا كي داير بسم الله ما شاء الله روعه. السعر تاعو 330. هذا ال sèche-linge ال quantité قلنا لكم راهي كاينه. نجيكم لهنا للفنجان. الفنجان خاوتنا نبداوكم بالغرفيه قبل، هي الاولى غرفيه وفنجان بيضاء خاوتنا. 6 غرفيه و6 فنجان ب 150,000. ال quantité راهي كاينه 6 غرفيه و6 فنجان ب 150,000. عندنا الفنجان واحد وخاوتنا الشكل هذا كيما راكم تشوفوا فيه، في الاركوبال، 6 ب 65000، 6 ب 65. اسمعوا لنا مليح خاوتنا les prix، بارك الله فيكم، باه ما تتخلطكمش وتسهلوا لنا الامورات. البيضة 6 غرفيه و6 فنجال ب 150000. عندنا الفنجال هذا وحده خاوتي، هذا الفنجال وحده، هاي la forme تاعو كي دايرة في الاركوبال في ال noir، السعر تاعو 6 ب 65. في ال quantité هاي اللي كاينه خاوتي. نجيوكم لهنا للغرفيه هذه، شوفوا الشكل تاعها كي دايرة خاوتي، الشكل تاعها كي دايرة، هاي normalement راهي واضحه، شوفوا لنا ترى الصورة واضحة مش واضحه. هذه راهي غرفيه، السعر تاعها قد هذه شيخ؟ 105000، هذه 105000. هذه الغرفيه خاوتي، شوفوا كي دايرة la forme تاعها، راني نحكي لكم على la forme تاعها، شوفوا عليها مليح. التيكيات حمودي ركب التيكيات. شوف عندنا الغرفيه هذه، هذه المشارفه من تحت، هذه 6 95000، هذه غرفيه. وعندنا هذه اللي قلنا لكم راه تجي شغل حجم صغير، اقل من هذه شوية، هكذا بتفهموا خاوتي، هاي هكذا بتفهموا، راهي ناقصه عليها شوية، ناقصه في كيما نقولوها في الطول وفي العرض، هذه راهي ناقصه عليها، السعر تاعها 6 ب 85. عندنا خاوتي ال carré، ال carré الغرفيه والفنجان مع بعضهم يتباعوا خاوتي، هذو الزقم هذو يتباعوا مع بعضهم حمودي، 6 غرفيه 6 فنجان ب 185000 هكذا في ال noir خاوتي، هذو 6 غرفيه و6 فنجان ب 185. ال quantité خاوتنا بسم الله ما شاء الله راهي كاينه quantité. المهم هاي ال chantier هزي منها خالتي، ها مكتوبين خالتي 185، 6 6 مع بعضها، وهذه ب 85 في غرفيه صغيرة، الغرفيه الكبيرة تاعها 95. وعندنا في ال carré هذه عندنا في ال carré هذه 105000. عاودي طبيبه دير المياه ها وراي الفوق، ها دوك نعتاك دقيقة باك صديق، دقيقة باك دوك نكوبي live ونعتاك من جاية. voilà هذو راكم تشوفوا فيهم راهم واضحين، شوفوا لنا خاوتي واضحين مش واضحين. les commentaires راه ما كانش غير نسنوسه هذه ولا ام اولادي الحلويات ولا وشني. دوكا نجيوكم لهنا خاوتي اللي كان شفيتي عليهم من قبل قدا بعناهم هذو، هذه بعناها 345000، اليوم راهي ب 250، 4 pièces كيما هكذا في الحجم الكبير في ال inox. كاينه اللي تجي هكذا بال doré، اللي تجي بال doré هكذا الحزامه تاعها كيما نقولوها في المغطى الفوق doré، وكاينه اللي تجي هكذا كيما نقولوها chromé كامل، كيما نقولوها جاية inox كامل هكذا. 4 pièces خاوتنا، تمشي واحدة صغيرة واحدة اكثر منها ومن بعدها واحدة اكثر منها شوية ومن بعد الكبيرة كيما راهم في الصورة. normalement هكذا خير نوضح لكم هنا في الصورة خير، يجيو كيما هكذا خاوتنا 4 pièces ب 190000. هذه راهي solde، هذه راهو صولداها مولاها، ال quantité ما عطاولناش، هذه ال quantité اللي عطاوها لنا خاوتنا، عطاونا من كل موديل زوج كراطن زوج كراط هكذا خاوتي. ال quantité رانا نقولوا نعاودوا راهي ما كانش، راهي كاينه منها زوج كراطن زوج كراطن من كل موديل. الله يبارك، قلت لك ما شاء الله ما شاء الله. هذا هو بدا يطلعوا لنا les commentaires، بارك الله فيكم، كثروا لنا les commentaires خاوتي، وشوفوا لنا ترى est-ce que فهمتوا في الغرفة ولا نعاود لكم الاسوام الغرفة خاوتنا ولا فناجل. بارك الله فيكم، اللي ما فهمش خاوتنا يقولوا لنا ما فهمتش باه نعاودوا له. عندنا هذو خاوتي اللي في ال transparent، كاين اللي مغطى تجي كيما نقولوها inox كيما راهي هكذا، هاي كي دايرة خاوتي، 4 pièces ب 190000، هذه ب 190. وعندنا هذه خاوتي الموديل هذا هكذا، الموديل هذا ب 190 ثاني كيف كيف، 4 pièces toujours 4 pièces هكذا. شوفوا لنا خاوتي فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ بارك الله فيكم ما شاء الله ربي يبارك. قلت لك فهمنا اني نمشيو يعني تعذبت بعيد الشر عليك اختي العزيزة. ما شاء الله ربي يعاونك خاوتنا. اليوم راهي رحيه، اليوم غير ما تراطيوش l'occasion تاع اليوم، surtout بالغرفة والفناجل راهي سومه راهي باطل بلاش خاوتي، السوام تاعهم راهي باطل بلاش. ال service خاوتي راهو ما كانش، قعدت لنا حبه وردي ها خبيناها خباها البارح واحد المرة ما جاش داتها. ال service هذا قعدت حبه وردي بيعها ب 600000 صافي، بقات الاخرى هذيك ها اللي تجي الاولى تديها بصحتها 600000. الكوغ مكتوبة السومه تاعها هذه ها 500 600 بقات حبه الاخيرة. دوك يعطيك تحدي هذه مدامه، نعطيها واحدة من هذه ها هاكي مدام تفضل بسم الله. 250 الف profitez l'occasion. عاود لنا اسعار غرفيه، voilà هذه اللي نحوس عليها بان نعاود لكم الاسعار تاع الغرفيه، وانتم كثروا لنا ال partage و les commentaires بارك الله فيكم. كي العادة والعوايد عند تحطيم الاسعار خاوتي راهي كل يوم affaire جديدة، كل يوم عنده arrivage جديد وكل يوم رحيه جديدة هكذا. كيما هذه راهي solde، هذه السومه هذه خاوتنا راكم ما تصيبوهاش، السعر تاعها راهي باطل بلاد، la quantité هذه اللي كاينه خاوتي. نعاود لكم دوكا الاسعار تاع الغرفيه والفنجان. 150 فاتح 6 6 ها هذه الفنجان اختي العزيزة اللي راه قاعد يسقسي فيا على الاسعار. والله يبارك خويا هشام الذيب. قال لك تويتي كي العادة، قال لك كثر لنا ال partage و les commentaires باش تربح معنا هديه. ها واش يربح؟ كرومة العجل. او يا اخي سمعت والله ما هدرت انا وهدر هو هشام. 6 ب 65 هذا فنجان 6 ب 65. عندنا قلنا لكم الغرفيه والفنجان البيضاء 150 الف. المحل خاوتنا راهو في العلمه، المحل خاوتنا راهو في العلمه، راهو كيما رانا مدورو على اليمنى. المحل راهو، صباح خير عمي خير الدين، لاباس. المحل راهو في العلمه كيما رانا والدورو على اليمنى، وقدوا معنا ما عندكم وين تروحوا. مول ال couvre canapé هذاك اللي بال rouleau راهو جاب لكم affaire شابه، راهو جاب لكم affaire شابه. دوك نروحوا اليوم نعطيكم وشنو هي. قلت لك ما كانش تاع 150 في الاسود، للاسف ما كانش اختي. اسمعي معنا الاسعار راني جاي ليها. كاينه هذه في ال carré غرفيه وفنجان، باطا منا باطا منا كما نقولوا 6 6 ب 185. هاو ال prix واضح خوتنا. عندنا الغرفيه هذه كما نقولوها غرفيه صغيرة 85000، وعندنا الغرفيه الكبيرة تاعها 95 للسته، وعندنا هذه اللي في ال carré la forme هذه راهي ب 105000. ال quantité خوتنا كاينه quantité هذه اللي كاينه. Cinq linge العجيب والغريب هذا خوتنا بسم الله ما شاء الله في داري، ماشي قال به نبيع ولا هذا، صدقوني خوتنا راهو عندي انا في داري هكذا. وراهي واحدة من هذه ها فتحتوهم معليش. السعر تاعها 330 الف. نروحوا لكم دوكا منا الخونا مول الزربيه نعطيكم l'affaire تاعو جديدة اللي جابها، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. هذا عمي خير الدين ديما مع البضاعة، لوازم الرضيع، ربي يرزق الجميع ان شاء الله. الخير كامل تلقاوه متوفر، الخير كامل تلقاوه متوفر. لكن راني ديما جايبوني نجري، الله يبارك ربي يجيب الخير. اصبر تشوف voilà، اصبر اني عاد ال rouleau تاعها وراهم، ال rouleau تاعها بسم الله يا ربي. خاوتنا جابكم سجادة، شوفوا الله يبارك بسم الله ما شاء الله، هاي كي دايرة سجادة. ان شاء الله ربي يعفو على الجميع ان شاء الله، وربي الناس كل تولي تصلي يا ربي. شوفوا الله يبارك السجادة هذه راهي رقيقه، ال tissu تاعها راهو كيما تاع ال couvre canapé، هذه ب 25000 وهذه خشينا شوية عليها ب 35000. هذا الموديل 35000، هذه ب 25000 خاوتنا. شوفوا الله يبارك هكذا، هذه ب 25000 راكم تلقاوها شوية رقيقه، هذه خشينا عليها شوية ب 35000. ال quantité راهي كاينه، ال quantité منها خاوتنا. كاين هاد الصغار اليوم المسجد. ما كانش الصغار خالتي، هذا هما اللي كاينين. ها خاوتنا هذه راهي كي العادة، راهي كيما نقولوا راهي تحب زوج راه يقص لها برك وتروح ليا وتدي طي وحدها. سجادة خاوتنا السعر تاعها بسم الله ما شاء الله، وال couvre canapé ومعاه ربع مخاط خاوتنا ثاني راهو عاود وفر لكم les motifs اللي بغيتو اللي خلاصوا. هذا خاوتنا كيما هكذا فيها ربع مخاط 25000 و 35، هذه 35 خشينا. وين 25؟ نعطيها تاع 25. سجادة ب 25000. ها ادعيوا لنا باك تصلي وادعيوا لنا باك خالتي، ادعيوا لنا الثبات وادعيوا لنا ربي يرزقنا الغيث النافع. هذا واش نتمناو. ما نحوسوا حنا على الصوارد، ما نحوسوا على الفايدة، ما نحوسوا غير على الصحة والهنا والعافية. هذا ما كان العافية والعفو هكذا. حنا رانا ناس عافية، نحوسوا نزيدوا العافية والعفو هكذا. لميمه هذوك يعطيك الصاشيه. شوفوا الله يبارك les couleurs خاوتنا، هذو ربع مخاد ومعاهم زوج couvre canapé كيما هكذا ب 85000. راهو مطراسي خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه بسم الله ما شاء الله هكذا complet كيما راهو ب 85000. راهو جاب لكم les motifs جدد، جاب لكم les couleurs، جاب لكم les motifs. هذا الله يبارك راهي قال شغل، راهو كل يوم رانا للمغرب احنا مع الناس لهنا العجايز اللي راهم يجيونا من بعيد على جال l'affaire هذه، رانا نقعد لكم حتى المغرب على جال l'affaire هذه. 85000 كي العادة بسم الله ما شاء الله. وال rideau 100000 راهو عاود توفر خاوتي. مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زيد افتح هذيك معليش، زيد تفتح. هما مش قاعدين يكومونتيو، هما مش قاعدين يكومونتيو. وانا واش نقعد ندير؟ وانا واش نقعد ندير؟ خالي عبد العالي ثاني راه جاب لكم جديد لهنا بسم الله يا ربي، جاب لكم التسيانات، جاب لكم الله يبارك خير كبير خاوتنا بسم الله ما شاء الله. تسيان راهو جميع les modèles كاين الله يبارك بسم الله ما شاء الله. كلش بال quantité، الخير كامل متوفر خاوتنا. تصيبوا لهنا العجب المعجب، اي حاجة تحوسوا عليها تلقاوها لهنا، اي حاجة تحوسوا عليها تلقاوها لهنا بسم الله ما شاء الله. ال connexion عبد هنا ما كانش، خلاص راحت. السولي خاوتنا راه متوفر les pointures من الصغير حتى راحت connexion. با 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 كيف هبطوا يجريو، كانوا في 340 يتفرجوا. ها السولي خاوتنا راه متوفر من الصغير حتى الكبير، خلاص راكم تجيبوا les pointures كامل هكذا، الخير كامل متوفر بسم الله ما شاء الله. ربي يتم بالخير، ربي يقوي الرزق وربي يرزق الجميع. مرحبا بكم خاوتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.